السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم غنديرو وصفه بطبوط معمر. الا كنتي اول مره غتزور القناه ديالي، ما تنساش دير الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، ودير لايك الفيديو. باش دابا نخليكم مع المكونات ديال العجين. غنحتاج 750 غرام من فرص الحرش، وغنضيف عليها نص كيلو ديال الفينو ما يعادل 500 غرام، وغنديرو خنيشه ديال الفاني 7 غرام، وغنضيفو معلقه صغيره ديال الملحه، وغنخلطو هاد المكونات مزيان تيتجانسوا مع بعضياتهم. من بعد غنضيف 1-2 معالق صغار ديال الخميره ديال الدار او الخبز، ونضيف الماء دافي، ونخلط هاد المكونات كاملين مع بعضياتهم تيتماسك العجين، ونحصلوا على عجين متماسك ومتجانس. غنشد العجين ديالي، نحطها في اناء يكون مدهون بالزيت، ونغطيه ونديروه في الجنب ونخليه يخمر لمده نص ساعه. ودابا غندوزو المقادير ديال العماره اللي غنحتاجو فيها: 2 معالق ديال الزيت النباتي اللي غنخليوها تسخن على نار متوسطه تدفى شويه، ونزيدو عليها بصله تكون مقطعه ظريفات صغار، ونخليوها تشحر مزيان وتكون على نار متوسطه. من بعد غنشدو الشارية الصينية، نضيفو عليها ماء ساخن، من بعد نشدوها غنقطعوها بالمقص باش نحصلوا على اشرطه قصيره، وغنخليوها في الماء لمده 5 دقائق ما كاملاش. ودابا كما كتشوفوا البصله ديالي تشحرات مزيان، وغنضيف لها دابا التوابل اللي عباره عن معلقه ديال القرفه، سكينجبير، الابزار، الزعتر، قزبر يابس مطحون، ونخلط المكونات كاملين مزيان في البصله تيتخلط داكشي مزيان. من بعد غنضيفو عليهم الشاري ديال الصينيه اللي درناها خليناها في الماء، وغنقطروها مزيان، وعاد نضيفوها على البصل كما كتشوفوا في الفيديو، ونحاولوا نخلطوها مزيان مع داك البصله. ومن بعد غنزيد كاشير، انا درت الكاشير الحار، وانتم على حسب الرغبه ديالكم واش ديروا. من بعد ما خمرت العجينه ديالي نخليها ترتاح 5 دقائق على ما يسخن الفراح، ومن بعد نديرهم يطيبوا. كما كتشوفوا تحمر مزيان، نقلبوا الجهه الاخرى يتحمر. ودابا البطبوط ديالي صغير واجد للتعمار. كنشدو البطبوطه كنقسمها في الوسط ونعمرها دابا بالحشو،
وبالصحة والراحة، ونتمنى تجربوا الوصفة، وما تنساوش ديروا لايك للفيديو.